le cas des avances et acomptes sur commande. Il arrive souvent que l'on soit amené à verser une avance ou bien un acompte sur commande d'exploitation. L'avance ou l'acompte constitue pour le client une créance et pour le fournisseur une dette. Bien. Alors, بالنسبة لنا في les opérations, parfois تلقى بأن le client تيفيرسي واحد l'avance ولا acompte بالنسبة le fournisseur ديالو. يعني الفونيسور ديالو. Alors, حنا لو مو اللي تنعرفوه بزاف هو لافونس التسبيق. يعني في بعض الحالات سيرتو مي تيكون ان برودوي سور كوموند الوغ تنضطروا اننا نعطيو واحد لافونس للفونيسور باش يبدا لو ترافاي ومين تيسالي تنكملوا ليه داك تنسلموا لو برودوي نكملوا ليه داكشي اللي بقى. الوغ راه هذا لو كا هو اللي تنهضروا عليه حنايا. الوغ غير في هذه الحاله هذه عندنا جوج ديال الحوايج عندنا لافونس ولا كونت خصنا نعرفوا لا ديفيرونس ما بين لي دو. الوغ بالنسبه لينا سي كوا اون افونس. لافونس بالنسبه لنا واحد سوم فيرسي يعني واحد المبلغ مالي افون توت كومونسمون ديكزيكسيون دون كوموند. يعني الا فيرسيتي الفلوس قبل ما تبدا تخدمه يعني قبل ما يبدا ليكزيكسيون ديال لا كوموند بالنسبه لنا في هذه الحاله تتسمى افونس يعني قبل ما يبدا الخدمه الفورنيسور نهائيا مازال ما بداش نهائيا الخدمه. اذا لا فيرسيتي لي الفلوس هو مازال ما بداش نهائيا الخدمه في ديك الحاله تتسمى افونس تسبيق. سي بيان. Alors, الحالة الثانية اللي هو لا كونت. لا كونت c'est une somme واحد المبلغ مالي versé sur justification d'exécution partielle d'une commande. alors هنا تيكون بدا لو فورنيسور عاد انت ملي تلقاه بدا تعطيه اون بارتي من ديك الفلوس بدا ديجا الخدمه ديالو. الوغ هنا ما تبقاش تسمى افونس لان كما قلنا حنا لافونس خصو يكون مازال ما بداش نهائيا لو ترافاي ولكن لا ديجا بدا لو ترافاي عاد عطيتيه جزء من المبلغ الوغ في هذه الحاله تتسمى اكونت ما تتسماش افونس. اذا لا عطيناه قبل ما يبدا نهائيا تتسمى افونس لا ديجا بدا عاد عطيته واحد المبلغ مالي في ديك الحاله تتسمى اكونت. الوغ سي سا لا ديفيرونس اونتر لي دو. Bien. Alors, bien sûr, les définitions خصهم يتحفظوا باش نكونوا عارفين la différence ما بين avance ou la compte. هذا bien sûr la différence بيناتهم ولكن في la comptabilité واش كاينه une différence نهائيا. بالنسبه لنا في la comptabilisation تنستخدموا نفس لو كونت سواء كان avance ولا كان acompte يعني ما عندناش la différence بيناتهم au niveau de la comptabilisation. C'est bien لان عندهم كونت واحد اللي تنستعملوه. Bien. Alors غنرجع لواحد الكلمه اللي كنت قلتها ديجا. Alors, بالنسبة لنا l'avance ou la compte constitue هنا لاحظوا معايا تبعوا معايا الله يديركم هنا pour le fournisseur. Alors بالنسبة للفورنيسور l'avance ou la compte constitue pour le fournisseur une dette. بالنسبة للفورنيسور c'est une dette enregistrée au crédit. تنسجلوها في الكريدي c'est une dette اللي تنسجلوها في الكريدي في لو كونت اللي هو 4421 client avance et acompte reçu sur commande en cours. يعني بالنسبه لي انا كفورنيسور راه توصلت بواحد لافونس ولا بواحد لاكونت ساكلا من عند لو كليون. داكشي علاش كنبداو حنا بكليون لان لا بغينا نقولوا بلو تيرم اللي تنهضروا منين جات الفلوس جاتني من عند الكليون ولكن ماشي حتى نتسالها ليه لا. الوغ جاتني من عند الكليون اللي هي عباره شنو عباره على افونس ولا اكونت اللي تسلمناه على واحد الكوموند اللي هي اون كور يعني يلا غادي نصايبوها. سي بيان. الوغ هنا خصني نبقى عاقل بان لافونس ولا لا كونت بور لو فورنيسور سي اون ديت وتعرفوا بان لي ديت عندنا في الكلاس 4. سي بيان. الوغ bien sûr c'est de passif circulant alors pour ça on doit l'enregistrer au niveau de crédit. Bien. alors تنكريديتيوها وفي الديبي شنو تنديروا الموين دو بايمون. الوغ هاد لافونس ولا لا كونت اللي عطاني الكليون باش خلصهم ليا واش عطاني اسبيس واش عطاني شيك. سي بيان لان هنا ما يمكنش يكون كريدي لان اصلا هذه راه اون افونس يعني ضروري خصو يكون شي موين دو بايمون سواء انه يكون كما قلت اسبيس ولا شيك باش ناخذ ديك لافونس. بيان. الوغ نهضروا على القضيه ديال ان علاش اون ديت علاش بالنسبه للفورنيسور سي اون ديت لان مادام ان الفورنيسور ما سالياش لا كوموند نتوما براسكم الا مشيتي عند شي سيد غيصايب لك شي حاجه سور كوموند وعطيتيه لافونس عطيتو الفلوس. سي بيان. وما وجدلكش الكوموند ديالك ما وجدهاش ولا ما صايبهاش شنو خصو يدير اوتوماتيكمون خصو يرد لي الفلوس ديالي
لان ما صايبليش لا كوموند خصو يرد لي الفلوس ديالي. ولا مثلا فات الوقت اللي درت معاه 200 جي قلت له واش بديتي بعدا قال لك لا راه مازال ما بديت، عافاك رد لي الفلوس ديالي. سا كلار. اذا هنايا خصو يرجع لك الفلوس ديالك مادام انه ما صايبلكش لا كوموند. اذا هاد الفلوس هادي ماشي ديال الفورنيسور، سا كلار، واخا انت عطيتيها ليه ولكن راه ماشي ديالو. اذا هنا بالنسبه لذاك الفورنيسور الكليون تيبقى يتسالو ديك الفلوس، سا كلار. اذا هادي سي اون ديت على الفورنيسور. علاش؟ لان انا اون طون كو فورنيسور الكليون ديالي تيبقى يتسالني هاد الفلوس اللي عطاني. علاش ما غيبقاش يتسالني؟ تنسالي ليه لا كوموند ديالو، ديك الساعه ما يبقاش يتسال. ولكن مادام انني ما ساليتليش الكوموند راه ديك الفلوس تتبقى ديال لو كليون ومخليها عندي. اسكو سا كلار؟ على هذا الشيء تنعتبروا بان لافونس ولا لا كونت بالنسبه للفورنيسور سي اون ديت عليه، سا كلار. الوغ حتى شي يتغير فوقاش تولي ديالو حتى تيوجد لا كوموند بداك الشيء اللي حنايا اتفقنا معاه عليه، عاد تتولي داك الفلوس ديالو تنشوفوا من بعد شنو غادي نديرو. بيان. الوغ بور لو كليون. Alors, pour le client, l'avance ou la compte constitue pour le client une créance. Alors, بالنسبة للكليون تتبقى une créance enregistrée au débit du compte اللي هو 3411. C'est clair 3411 اللي هو فورنيسور، لان انا بالنسبه ليا كليون لما عطيت هاد لافونس الفورنيسور. اذا الفلوس ديالي فين مشات؟ لان الديبي تنهضروا على الديبي، الفلوس ديالي فين مشات؟ راه مشات عند الفورنيسور. واش تيتسني هاد الفلوس؟ لا ماشي الدات هادي، هذا كريونس، بالعكس انا اللي تنسالو. هادي مشات عند الفورنيسور على وديت كوم افونس اي اكونت فيرسي اللي خلصتها على واحد لا كوموند ديكسبلواتاسيون، على واحد لا كوموند، ساكلار، لان خص الفورنيسور يوجدها ليا. ولكن هاد الفلوس راه تتبقى ديالي انا اون طون كو كليون، تتبقى الفلوس ديالي عند من؟ عند الفورنيسور تنسالها ليه. حتى علاش ما نبقاش نتسالها ليه؟ تيوجد ليا لا كوموند ديالي. مادام ما وجد لياش لا كوموند راه تنبقى ديما تنسالو هاد لافونس ولا لا كونت اللي عطيتو. سي بيان. الو فهمنا الفرق ما بين افونس و اكونت، فهمنا الفرق ما بين افونس و اكونت. وماتنون عرفنا بان لافونس ولا لا كونت بالنسبه للفورنيسور راه واحد لا ديت اللي تنسجلوها في لو كونت اللي هو 4421، سا كلار. وبالنسبه للكليون سي اون كريونس، سا كلار، اللي تنسجلوها في لو كونت اللي هو 3411 fournisseur avance et compte versé sur commande d'exploitation. Alors bien sûr là les commandes d'exploitation. Bien. Alors باش نفهموا هاد لي زيكريتور ديالنا غناخذوا ان اكزومبل اللي غنفهموا فيه. Bien. Alors exemple, l'entreprise Fil d'Or, fournisseur, il y a le fournisseur, et l'entreprise Texboy, il y a le client, sont en relation d'affaires. بيناتهم des affaires, يعني يبيعوا يشرا. Le 20-11-2011, Texboy, le client, adresse à son fournisseur Fil d'Or un chèque. Alors, Texboy, le client, صيفط le fournisseur ديالو un chèque, اللي عندنا الريفيرونس ديالو 1000 درهم، 1000 درهم. À titre d'avance sur commande. إذا عطاه le chèque comme une avance. Très bien. Alors, هنا غنشوفوا l'enregistrement اللي غنديرو chez le fournisseur et chez le client. Bien. Alors غنبداو بعداك بلو فورنيسور. غنسجلو هاد لو شيك، ها هو عندنا هنا. قلتو ولا هذا راه كنت هضرت عليه. هاد الجوستيفيكاسيون، هاد الدوكيومون جوستيفيكاتيف اللي عندنا هنا. عقلتو قلنا ملي تيكون عندنا لو شيك من في الكارنيت شيك، ملي تنقطعو لو شيك تيبقى عندنا واحد لابارتي لاصقه في الشيك اللي تنسميوها سوش دو شيك، تتسمى سوش دو شيك. الوغ هنا الجوستيفيكاسيون اللي بقات لينا حنايا هي هاد السوش دو شيك. سي بيان. اذا بالنسبه لينا الشيك عندنا الريفيرونس ديالو، لا دات كانت في لو 20-11-2011. اذا هنا لا دات اللي غناخذو اللي هي كيقول لي استاذ علاش سبقتي هادي على هادي؟ سبقنا هاد السوش على هاد لا فاكتور. الوغ تنعرفوا بان في لو جورنال تنسجلوا لي زوبيراسيون دون ان اوردر كرونولوجيك. ان اوردر كرونولوجيك ça veut dire تمشيو بلا دات. الوغ هاد السوش دو شيك كانت عندنا في لو 20-11 ولا فاكتور راه عندنا حتى لو 4-12 في نفس لاني 2011-2011. اذا شكون اللي غيسبق؟ اذا خصنا نسبقوا هاد الشيك هذا، هاد السوش دو شيك عاد هاد لا فاكتور لا دات، لان سي ان انجسترومون اللي هو كرونولوجيك. ما نساوش القواعد اللي قريناهم. اذا هنا غنبدا بلا دات. اول اوبيراسيون غنسجلها هي ديال لو 20-11-2011. لو 20-11-2011. الوغ هنا شنو طرا؟ انا بالنسبه ليا كوم فورنيسور توصلت بواحد لافونس
ها هي لوبجي. لاحظوا هنا لوردر شكون اللي خدا هاد الشيك؟ خداه فيلدور اللي هما حنا الفورنيسور دابا خديناه. علاش خديناه لوبجي؟ هادي بالنسبه لينا افونس، شفتوها افونس فيرسي، هي واحد لافونس اللي شدينا على واحد الكوموند ديالاش دو مارشانديز، على واحد الكوموند دو مارشانديز. سي بيان. اذا هنا غنسجلوا هاد لافونس اللي خديناها من عند لو كليون ديالنا. قلنا بالنسبه لينا حنايا ملي تنشدوا اون افونس من عند الكليون بالنسبه لينا سي اون ديت اللي خصنا نسجلوها في الكريدي في لو كونت اللي هو كليون avance et à compte reçu sur commande en cours. Alors on doit débiter le compte اللي هو client avance et à compte reçu sur commande. Alors le montant اللي غنحطو bien sûr اللي هو شحال؟ اللي هو 1000 درهم. C'est bien 1000 درهم. هاد لافونس باش توصلنا بها باغ شيك بونكير. سي بيان. اذا هنا هاد لافونس بالنسبه ليا اون طون كو فورنيسور غتدخل لو كونت بونكير ديالي، باردون غتدخل لو كونت بونكير. سي بيان. الوغ غتدخل شحال؟ 1000 درهم. هنا نيميرو دو كونت 5141 وهنا بالنسبه لينا سي 4421. الوغ هنا ما عندناش اون فاكتور ولكن عندنا هاد الريفيرونس ديال لو شيك ديالنا. سي بيان. اذا هنا غيكون عندنا شيك نيميرو 370285. سي بيان. الوغ هادي ريفيرونس ديالنا. اذا هنا نعاودو نقراو هاد ليكريتور هادي منين توصلنا بهاد الفلوس هادي؟ جاتنا من عند لو كليون. بالنسبه لنا سي اون ديت كليون. على وديت علاش عطانا هاد الكليون هاد الفلوس؟ الوغ سي اون افونس اي اكونت روسو سور اون كوموند. المونطون ديالها شحال؟ 1000 درهم. سي بيان. وهاد الفلوس اللي توصلت بها بيسكو جاني شيك فين غنديبوزيها في لا بنك. سي بيان. والريفيرونس اللي عندي هنا الجوستيفيكاسيون اللي هو هاد السوج دو شيك نيميرو 370285. واضحه هادي؟ بيان. الوغ نفس يعني الدوكيومون غنمشي نسجلوه عند لو كليون. الوغ بالنسبه لو كليون توجور غتكون عندنا نفس لا دات اللي هي لو 20/11/2011. سي بيان. غير دابا غيتختلف الامر لان بالنسبه لو كليون سي اون كريونس اللي خصنا نسجلوها في لو كونت اللي هو 3411. Alors là, on va enregistrer le compte les fournisseur avance et à compte versé sur commande d'exploitation. C'est bien, numéro de compte ديالنا في هذه الحالة اللي هو 3411. 3411. C'est bien. Alors, ومين جبنا الفلوس باش خلصنا هاد الفورنيسور باش عطينا هاد لافونس؟ سي كلار؟ بيسكو خلصنا باغ شيك بونكير اذا غيكون عندنا هنايا بنك numéro de compte ديالها اللي هو 5141 et le montant اللي هو toujours عندنا 1000 درهم. الوغ هكذا تنديرو لي زونجسترومون بالنسبه الى توصلنا ولا عطينا اون افونس. الوغ الى عطينا اون افونس بيان سور بالنسبه لنا في هذه الحاله عطينا افونس غنكونوا حنا هما الكليون عطينا افونس للفورنيسور. Débiter le compte et fournisseur avance à compte versé sur commande d'exploitation. Et bien sûr, de l'autre côté, le crédit, c'est le moyen de paiement. C'est clair? Wesh, espèce, on dirait caisse, chèque bancaire, on dirait banque. Donc, les moyens de paiement, les tasarfoum, le haddaba, offre référence d'Anna, c'est le chèque numéro 370285 qui m'agna. Alors, là, quand on a le fournisseur, on tourne de l'avance, mais le client dirait. Alors, Fadhala, on doit créditer le compte client avance et à compte reçu sur commande en cours et débiter le moyen de paiement. Très bien. Alors, هذا الجزء الأول يعني من توصلنا بلافونس سكلا من عند لو كليون درنا لونجسترومون عند لي دو عند الفورنيسور وعند لو كليون. الوغ غندوزو دابا الجزء الثاني اللي هو من بعد ما تتسالي لا كوموند. لا وجدت لا كوموند شنو خصني ندير؟ الوغ هنا le 4/12/2011 Fildor adresse à son client la facture numéro V22 suivante. هاد لا فاكتور هادي اللي هي نيميرو V22. Ça veut dire من وصلت لا كوموند صيفطنا لا كوموند وصيفطنا لا فاكتور الكليون ديالنا باش انه يخلصنا. سي بيان. الوغ عندنا المونطون بروت ديال لي مارشانديز 3000 درهم، عندنا غوميز ديال 10%، عندنا نت كوميرسيال،
عندنا لا تي في ديال 20% وعندنا لافونس. لان انني من حسبت الكوموند الكليون ديالي قلت ليه الكوموند كامله بشحال تحسبات كلار. ولكن ما نساش انك عطيتي افونس، ديك لافونس اللي كنت شديت من عندك خصني نقصها من الحساب لان هذيك شديتها بلافونس كلار. الوغ ديما عقلوا هذه القضيه، الا كانت عندك افونس في الفاكتور ديالك هي اخر حاجه تتحط في لا فاكتور، اخر حاجه من بعد كل شيء. عقلوا مزيان، لا كان شي افونس اخر حاجه غتحط في لا فاكتور، يعني غتحط لونسوم دي زيليمون ديالك، غتحط الترونسبور تي في لي ريدكسيون تا لي زومبالاج اللي غنشوفوا من بعد تا لي كلشي غتحطو، غتخلي اخر حاجه غتنقصها في لا فاكتور كما شفنا هنايا اللي هي لافونس. عقل مزيان، الا كانت عندك اون افونس كلار بالنسبه لينا خصك تخليها هي اخر اليمون، اخر اليمون غيكون عندك او نيفو ديال لا فاكتور، اخر اليمون يكون عندك في لا فاكتور. بحال هنا قلنا ليه المارشانديز تقاموا ب 3000 درهم، درت لك واحد الغوميز درت 300 درهم بقات لك 2700 درهم، لا تي في جات 540 درهم كلار. اذا اون توتال نحسبوا هنا ماشي مشكل، اون توتال هاد الكليون كان خصو يخلصني 2700 درهم زائد 540 ديال التي في، اذا كان خصو يخلصني 3240 درهم. اذا لا كوموند اللي صايبت ليه تقامت ب 3240. ولكن ما نساش واش خصو يعطيني 3240 وهو ديجا مسبق لي 1000 درهم؟ لا ما يمكنش، اذا خصني نقص ليه داك لافونس اللي كان هو مسبق. اذا 3240 غنحيد منها ال 1000 درهم اللي كنتي عطيتيني ديجا كتسبيق، بقات لك غتخلص ليا 2240. جيسبر بان الامر راه واضح. الوغ كما قلت ما تنساوش الا كان عندك شي افونس غتنقصها في لا فاكتور، هي اخر حاجه تبقى عندك قبل لو نت تي تي سي، قبل لو نت ابي تي تي سي هي اخر حاجه تكون تنقصها باش يبقى لك ديريكتومون لو نت اللي خصو يخلص لك لو كليون ديالك. بيان الوغ اون دوا كونطابيليزي هاد لا فاكتور. الوغ غنديرو لا كونطابيليزاسيون بيان سور chez le fournisseur طبيعة الحال. الوغ بالنسبه للفورنيسور غيكون عندنا vente de marchandises c'est sûr لان هنا عندنا vente de marchandises. لو مونطون اللي غناخدو بيسكو عندنا اون ريدكسيون كوميرسيال غناخدو اخر نت كوميرسيال ديما، اذا غناخدو 2700 درهم. شحال مره قلتها وغتلقى شي واحد تيمشي ياخذ لك المونطون بروت كلار. الوغ ديما لا كان عندنا شي ريدكسيون كوميرسيال تمشيو ناخدو اخر نت كوميرسيال. لا دات عندنا دابا لو 4 12 2011. الوغ فونت دو مارشانديز. الوغ ثاني حاجه غتكون عندنا اللي هي لا تي في. اذا هنا غتكون ايتا تي في فاكتوري لان بالنسبه لينا هنا سي ان برودوي. ايتا تي في فاكتوري بيان سور نيميرو دو كونت ديال الفونت هو 7111. تي في فاكتوري سي 4455. الوغ لا تي في شحال جات فيها؟ جات فيها 540 درهم. تري بيان. الوغ هنا غندوزو لافونس لان حيت نت كوميرسيال حيت لا تي في بقات ليا هاد لافونس. الوغ هاد لافونس انا اون طونك فورنيسور هاد لافونس كانت عليا اون ديت، ما حدي مازال ما ساليتش لا كوموند ديالي، ولكن من دابا ساليت لا كوموند واش غتبقى بالنسبه ليا اون ديت؟ نو صافي الكليون هنا ما بقى تيتساني حتى حاجه، بالعكس هو خصو يكمل ليا الفلوس ديالي كلار. ها هي راه حيت ليه 1000 درهم اللي عطاني افونس، وانا دابا اللي وليت تنتسالو خصو يخلص ليا هاد 2240 سي بيان. الوغ بور سا بيسكو كانت عليا اون ديت وما بقاتش، هذه القضيه خصنا نتعلموها. مي شي حاجه كانت عندنا في لا كونطابيليتي بحال القضيه ديال لا شارج اللي شفنا في الترونسبور، مي كانت عندنا اون شارج سجلتها في الديبي ومين ما بقاتش انوليتها رديتها للكريدي. لا ميم شوز. الو هنا بالنسبه لينا قبل ما نسالي لا كوموند اون طونك فورنيسور كانت عليا اون ديت، ولكن دابا من ساليتها ما بقاتش. الوغ شنو خصنا نديرو في هذه الحاله؟ خصنا نانوليو هذا لو كونت اللي هو كليون ديت باردون كليون افونس اي ا كونت روسو سور كوموند اون كور. خصو يتانولا. شحال المونطون اللي غيتانولا؟ غتانولا ب 1000 درهم. اسكو سي كلير؟ لان علاش انولاها؟ لان ما بقاتش بالنسبه ليا اون ديت صافي، لان وجدت الكوموند الكليون ديالي. بالعكس دابا انا وليت تنتسالو يعطيني الكماله. راه هذا لوجيك، الا مشيتي ديتيها غير في لا رياليتي راه غتفهمها. صافي من وجد ليا الكوموند ديالي باردون من وجدت لنا هو الفورنيسور، من وجدت ليه الكوموند ديالو ما بقاش يتساني ديك لافونس. دابا بالعكس خصو هو يكمل ليا الفلوس ديالي. اذا هنا 4421 شنو بقى ليا؟ بقى ليا لو نت ا بايي
TTC اللي خصو يخلصوا لينا لو كليون. اذا هنا ملي ترجع لوبيراسيون ما تلقى حتى موين دو بايمون. اذا هنا تو سامبلومون غنبقى نتسال لو كليون. Alors 3 4 2 1 le compte client لان هنا بالنسبه ليا اون كريونس على هذا لو كليون غنبقى نسالو هذا المونطون كماله خصو يكملها ليا. الوغ كليون اونتر بارونتيز غنحط السميه ديالو اللي هو تيكس بوي. غنبقى نتسال التيكس بوي 2240. سي بيان. الوغ لي زيكريتور ديالنا غيكونوا على هاد لا فورم هادي اللي شفناها. ما نساوش الانولاسيون لار ديالكم وراه شرحت لكم علاش غتكون بالنسبه لينا هنا اون انولاسيون. سي بيان لان ما بقاتش بالنسبه ليا اون ديت. الوغ لا فاكتور نيميرو بالنسبه لينا هنا لا فاكتور عندنا نيميرو في 22 هي الريفيرونس ديالي لا فاكتور نيميرو في 22. بيان. الوغ دابا غندوزو شي لو كليون. شي لو كليون تقريبا نفس اللوجيك غير ما غتغيروا لي زيكريتور لان دابا حنا بالنسبه لينا كليون. الوغ اول حاجه غنسجل الاشا دو مارشانديز ديالي اللي غنشري قبل منها لا دات لو 20 non c'est pas le 20 c'est le 4 12 2011. alors achat de marchandises بالمونطون كما قلنا توجور غناخذوا لو ديرنيي نت كوميرسيال اللي هو 2700 درهم. باردون درتها الفوق هنا 2700 درهم. ثاني حاجه لا تي في ا. alors puisque عندنا l'achat c'est une charge اذا غنديروا état TVA récupérable sur charge. اذا هنا on doit débiter le compte اللي هو état TVA récupérable sur charge. بالنسبه l'achat de marchandises numéro de compte c'est 6111. état TVA récupérable sur charge c'est 34552. alors le montant اللي عندنا ديال TVA اللي هو 540 درهم. سي بيان. الوغ هنا هادو كما قلنا لي زيكريتور العاديين ديالنا بالنسبه لو كليون. غير نرجعوا دابا لافونس. الوغ بالنسبه لافونس كانت فاش عطيت انا لافونس كانت اون كريونس سا كلير اللي سجلتها او نيفو ديال الديبي لان كنت نتسالى الفورنيسور. ولكن بيسكو دابا الفورنيسور وجد ليا بيان سور وجد ليا لا كوموند ديالي اذا هنا ما بقيتش تنسالو بالعكس انا اللي خصني نكمل ليه. اذا هاد الكريونس ما بقاتش شنو خصني ندير ليها خصني نانوليها وغنسجلها او نيفو ديال الكريدي. سي كلير اون دوا كريديتي هاد لو كونت اللي هو فورنيسور avance et à compte versé sur commande d'exploitation. C'est clair? Sur commande d'exploitation. Bien, بالمونطون ديالها اللي هو bien sûr 1000 درهم. C'est bien 1000 درهم. Bien. Alors, شنو غيبقى لينا؟ فهمتوا علاش انولينا هنايا؟ درنا الانولاسيون لان في الاول كانت اون كريونس ولكن من وجد لينا الفورنيسور لا كوموند ديالنا ما بقاتش اون كريونس ما بقيتش نسالو ديك الفلوس صافي ولات ديالو. سي بيان بور سا اون انولي. دابا بالعكس خصني نكمل ليه. شحال بقى خصني نكمل الفورنيسور ديالي؟ خصني نكمل ليه 2240 2240. سي بيان. الوغ هاد 2240 باش كملتها ليه بيسكو ما كان تا موين دو بايمون اذا غيبقى يتسالها ليا لو فورنيسور. اذا هنا غنسجل بان هاد المونطون غيبقى يتسالو ليا لو فورنيسور. هاد الفورنيسور شنو السميه ديالو؟ ندير اونتر بارونتيز لو نون ديال الفورنيسور ديالي اللي هو فيل دور. سي بيان. الوغ شحال غيبقى يتسالني هاد الفيل دور؟ غيبقى يتسالني 2240. الوغ لو كونت ديالي في هاد الحاله ديال الفورنيسور افونس اي ا كونت سا كلير اللي هو 3411 سي اون انولاسيون انولا. لان ما يجي يقول لي واحد استاذ كلاس 3 وكاين في الكريدي وي كلاس 3 كاين في الكريدي لان سي اون انولاسيون سا كلير راه بغينا نعكسوها. لو فورنيسور سي 4411 اي بالنسبه لينا هنا الريفيرونس ديالنا سي لا فاكتور نيميرو في 22 فاكتور نيميرو في 22. الوغ هكذا غيكونوا لي زيكريتور ديالنا في الحاله الا كانت عندنا اون افونس او بيان ا كونت.